التبس اللي بياخدوه أصحاب المطاعم في أمريكا قصة شهيرة، ناس كتيرة بتعاني منها خصوصا في الجالية بتاعتنا، اللي كتير من الناس لما يجي يشتغلوا في مطاعم بتلاقي إن في تبس بيجي كويس جدا للناس اللي بتشتغل، ولكن أصحاب المطاعم بياخدوه كله أو بياخدوا جزء منه، هما أو الإدارة العليا بتاعة المطاعم ديت لو هو مطعم كبير. الحقيقة الموضوع دوت غير قانوني أبدا، مش من حق صاحب اي مطعم ان هو يشارك او ياخد التيبس او يحجز اي فلوس منه، سواء كان التيبس دوت كاش او على الكريدت كارد او على اي شكل تاني مدفوع من خلاله. ناس كتيرة من اصحاب المطاعم بيستغلوا القصة ان المهاجرين الجداد بالذات اللي لسه جايين بيبقوا مش عارفين اللي ليهم واللي عليهم، وبياخدوا الفلوس ديت ليهم. في وظائف كتيرة موجودة في أمريكا خصوصا في موضوع المطاعم، ناس بتشتغلها بفلوس قليلة عشان خاطر التبس. التبس هو مصدر الدخل الرئيسي بالنسبة للناس في الشغل دوت. فأنت لما تكون صاحب المطعم وبتاخد الفلوس ديت، فأنت في الحالة ديت بتخالف القانون. من حقك لما يكون عندك مشكلة زي كده تكلم الليبر ديبارتمنت عشان تعمل شكوى على صاحب المطعم وتوثق الموضوع قد ما تقدر. الليبر ديبارتمنت او وزارة العمل موجودة في كل ولاية، دور على الرقم بتاع الولاية اللي انت فيها وممكن تتصل بيهم وتشتكي والدنيا تتقلب. على فكرة الغرامات في الحاجات ديت على اصحاب المطاعم لو تم اثباتها بتبقى كبيرة، ممكن توصل مثلا 50,000 دولار وحاجات كده يعني رهيبة. فانت لو بتشتغل في مطعم وبتاخد التبس بتاعك من حقك تعمل شكوى وتقدر تاخد التبس بتاعك تاني. تحياتي للجميع، لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.